Aujourd'hui, on va entamer le 5e chapitre du programme du tronc commun sciences, option français. Donc, le 5e chapitre, c'est les équilibres naturels. Donc, les équilibres, lorsqu'on parle des équilibres naturels, bien sûr, il sera consacré à des équilibres qu'on constate au niveau des écosystèmes. Au niveau des écosystèmes. Donc on va commencer par une problématique. Donc la problématique donc la problématique donc le développement industriel, la croissance démographique et l'expansion urbaine provoquent la surexploitation des ressources naturelles et la multiplication des sources de pollution. Les changements climatiques constituent l'un des aspects majeurs des équilibres naturels. Limiter les conséquences de la pollution est un défi pour l'humanité et impose la prise de mesures pour maintenir l'équilibre entre le développement et la préservation des ressources naturelles. Et vu le développement démographique يعني التزايد السكاني يعني الانسان ولا كيستعمل الموارد الطبيعيه بواحد الشكل اللي هو كبير هذا بدا كيخلي اننا كنلاحظوا او نيفو ديال لي زيكوسيستيم او نيفو ديال يعني الموارد الطبيعيه كاين واحد الاختلال اللي هو كبير اللي كيتسمى سكون ابل لو ديزيكيليبر ناتورال يعني ان في لوريجين لي زيكوسيستيم ils sont en équilibre naturel يعني لو ديفلوبمون ديالهم تيكونوا دائما يعني لو ديفلوبمون ديالهم محكوم بواحد المجموعه ديال الاخر ولكن مع التدخل ديال الانسان يعني هذا خلى اننا ولنا كنلاحظوا مجموعه ديال الاختلالات التوازنات الطبيعيه هما اللي كنهضروا كنسميوهم لو ديزيكيليبر ناتورال. Donc quels sont les aspects et les origines du déséquilibre naturel, quels sont les aspects et les origines de déséquilibre naturel, quelles sont les procédures utilisées pour préserver les équilibres naturels. Donc هذوما les deux axes اللي غادي نحاولوا نشوفوهم. quels sont les aspects اللي شنو هما المظاهر ديال اللي كتبان لنا او اللي كنشوفوا ديال هاد الاختلالات ديال التوازنات الطبيعيه وشنو هما يعني الطرق les procédures qu'on peut suivre pour préserver les équilibres naturels. انا لما حاولنا حافظناش على هاد les équilibres naturels les écosystèmes يعني ما غادي واحد الوقيته غادي يولي يعني حتى الانسان مهدد لانه غيتقاس بهاد الاختلالات ديال التوازنات الطبيعيه يعني غيكون هناك لا ديسباريسيون دو بليزيور espèces animales et végétales ou bien sûr il a quand la disparition d'un seul animal ou là un seul végétal et il peut influencer un ensemble d'êtres vivants donc il va donner un déséquilibre naturel. Par exemple la désertification la disparition des forêts la disparition les forêts عندهم علاقه باش عندهم علاقه بالاكسجين عندهم يعني هنا غيدي كلشي يعني vers la fin شكون هو اللي غيكون كيتضرر في هادشي كامل سي لون يعني غيعطينا ان ديزيكيليبر ناتورال. دونك اول حاجه لي زيكيليبر ناتورال دون لي ايكو سيستيم. دونك ملي كنهضروا على لي زيكيليبر ناتورال دون ليكو سيستيم يعني ملي كيكون عندي بحال دابا خدينا اون فوري هذيك لا فوري كيعيشوا فيها دي فيجيتو كاين دي زانيمو كاين دي يعني des indices ou des facteurs abiotiques la température les précipitations etc l'humidité donc هادشي كامل كيتعايشوا كاملين dans un équilibre. الا وقع اختلال غير ديال واحد بحال دابا الا وقع غير واحد الكائن اختفى او الانسان باغ اكزومبل فيو لا سور اكسبلوطاسيون كيقتلوه او كيستعملوه بشكل كبير وعطانا لا ديسباريسيون ديال ان سول اسبيس هذا il va influencer tous les autres espèces ou l'écosystème كامل غيدخل في سكون ابل ان ديزيكيليبر naturel. Donc exemple d'équilibre naturel. Donc on a un المثال رحنا déjà بحال هضرنا عليه. Les rapaces mangent les souris. Les souris donnent une progéniture composée de plusieurs groupes de souris rapidement. يعني les rapaces هو واحد النوع ديال النسر اللي يعني النسر او العقاب او الصقر فهو كيتغذى على لي سوري وهاد لي سوري كيكونوا كيعطيو واحد لابرو يعني كيعطيو واحد
العدد كبير ديال لا ديسوندونس ديال الابناء ديالهم. لابوندونس دي بروا ايد لي راباس ا سو ريبرودوير، يعني ملي كيكون عندنا لي بروا كثارين هذوك النسر او دوك لي راباس غيتكاثروا بواحد لان غيلقاو لاليمونطاسيون، ملي غيلقاو لاليمونطاسيون غادي يقدروا انهم يزيدوا حتى هما يتكاثروا. يعني دائما غيكون عندنا التكاثر، ودائما راه كيكون العدد ديال لي دائما في لو بريداتور تيكون العدد ديالو قليل مقارنه مع لا بروا. لا بروا كيكون العدد ديالها كبير. Donc l'abondance des proies aide les rapaces à se reproduire et facilite l'alimentation de leurs poussins, ce qui augmentera le nombre des groupes de prédateurs rapaces. L'augmentation du nombre des prédateurs augmentera ses besoins nutritifs, ce qui diminuera le nombre des souris, chose qui agit négativement sur le nombre des prédateurs. يعني دائما كاين واحد الكلام ملي كيطلع العدد ديال لي راباس كينقص العدد ديال لي بخوا ديال لي سوري. ملي غينقص العدد ديال لي سوري يعاود ياثر على مع لي راباس غيعاود ينقص. عاوتاني الا طلع لنا العدد ديال لي سوري غادي يطلع لنا العدد ديال لي راباس، وبالتالي ملي غيطلع العدد غيعاود بحال كاين دائما بحال واحد الميزان. يعني دائما كيكونوا بيناتهم واحد ليكيليبر. يعني ملي كيطلع لو نومبر دي راباس كينزل لو نومبر دي سوري، ملي كينزل لو نومبر دي سوري كيأثر على لي راباس غيعاود ينزل العدد ديالهم. حنا غاديين يعني دائما كيبقى لنا واحد l'équilibre. Donc là on peut déduire quoi? On peut déduire que les rapaces et les souris ils sont en équilibre. يعني ان بجوجهم تيدخلوا في واحد l'équilibre. دابا الا جينا حنا قتلنا كاع دوك لي سوري كمثال عطيناهم ما بقاوش لي سوري اش غيوقع لي راباس؟ لي راباس بيان سور غيكون عندهم دوطخ بروا ولكن لو نومبر ديالهم غادي ينقص. لو نومبر ديالهم غادي ينقص بواحد الشكل اللي هو كبير. وهذا النقص هذا ديال العدد ديال لي راباس بيسكو لي راباس عندهم d'autres rôles او لا que ce sont les proies d'autres prédateurs، يعني هذا يأثر على حتى d'autres prédateurs. Par exemple, دابا الا كانوا هاد لي سوري كياكلوا باغ اكزومبل يسونوري ديال لي انسيكت d'autres insectes، هذاك لو نومبر دي انسيكت مي ما غيبقاش عنده، يعني لو بريداتور ديالو اش غيطلع لو نومبر دي انسيكت غادي يطلع. دونك غيعطينا سكون نابيل ان ديزيكيليبر ناتورال. دونك هذا سي ليكيليبر، ولكن الا تدخل واحد لو فاكتور في هادشي كامل غيعطينا ان ديزيكيليبر ناتورال. دونك d'après le texte on déduit que les prédateurs influencent sur les proies par la diminution de leur nombre. Ces derniers influencent à leur tour sur le nombre des prédateurs. On parle d'équilibre naturel. Donc c'est ce qu'on appelle l'équilibre naturel. La définition d'équilibre naturel. Donc c'est quoi l'équilibre écologique et l'équilibre naturel qui se réalise entre les êtres vivants et leur milieu, en particulier au sein d'une chaîne alimentaire. C'est aussi la capacité de la nature de préserver la vie sur la planète Terre sans problème au danger sur la vie humaine. Donc هذا هو التعريف ديال l'équilibre naturel. يعني كيكون بين المنطق يكون ما بين الكائنات الحيه اللي كتعيش dans un écosystème وحتى مع لو ميليو ديالها. يعني ملي كنقولوا لو ميليو يعني لي فاكتور ابيوتيك. بحالاش لي فاكتور ابيوتيك يعني لا température, l'humidité, etc. D'accord. Donc هنا هذا هو la grande définition ديال l'équilibre naturel. Donc دابا هاد لي زاسبي حنا قلنا بان ملي كيتدخل الانسان او كيتدخلوا يعني بعد لي فاكتور كيؤدي هذا لا سكون نابيل ان ديزيكيليبر ناتورال، اختلال في التوازن الطبيعي. دونك افان دو ريبوندر ا سي بوزوان يعني هذا كيفاش كيوقع عنده ديزيكيليبر. باغ اكزومبل الانسان محتاج للخشب اش غيدير؟ غادي يمشي غيبدا يقطع الغابه. يعني ملي غادي يقطع الغابه واحد العدد كبير ديال الكائنات اللي كتعيش تما غادي تقدر تموت، يعني غادي تموت ديك الكائنات ما غتلقاش لو ليو. دونك يوقع ان ديزيكيليبر ناتورال. وبيان سور هذا غادي ياثر على يعني هذا يعطينا سكون نابيل ان ديزيكيليبر وغيأثر على بيان سور شكون هو اللي غيتاثر في الاخر؟ يعني هو الانسان. يعني ان الانسان كيقدر ياثر بزاف ديال الطرق، اما بار لا سور اكسبلواتاسيون الاستعمال المفرط او لا بار لا pollution etc. Donc afin de répondre à ces besoins, l'homme utilise des ressources naturelles par des moyens souvent irrationnels. Cette exploitation provoque la pollution des différents milieux, ce qui contribue à un déséquilibre des écosystèmes. Par exemple, là بغينا نعطيو مثال ديال la pollution. par exemple عندنا واحد لوزين، هاد لوزين اللي كيستعمل par exemple لو او يعني لي زيغو ديالو او المياه العادمه ديالو كيلوحها في واحد الواد. يعني الا كان حدا واحد الواد كيلوح فيه اش غيوقع؟ دوك لي بواسون اللي تما غادي يقدروا انهم يموتوا. وبالتالي الا ماتوا لي بواسون، الا كنعرفوا ان لي بواسون كاين بزاف د الكائنات كيتغداو عليهم وهما كيتغداو على بزاف ديال باغ اكزومبل على لي زالك، غيوقع لي زالك بما ان ما غيبقاش عندهم اللي غياكلهم غيكثروا ولو لي بواسون اللي كثر منهم ما غيلقاش البريداسيون غيموتوا. دونك غيعطينا ان ديزيكيليبر ناتورال. دونك حنا غنهضروا على لي ديفيرونت بوليسيون. اول بوليسيون اللي صراحه عطيتكم شفتوه في درتوه في لي زيكسبوزي
Donc la pollution الاولى c'est la pollution de l'air. Donc la pollution de l'air اللي تلوث لها الهواء. Donc هنا كاين quelques aspects ديال la pollution de l'air كما كتشوفوا هنايا. Donc هنا par exemple les aspects à partir bien sûr de la du document 1 page 80. Donc l'aspect origine de la pollution à partir du document 1 page 82 dégager quelques causes origines de la pollution de l'air. Donc هنا كما كتشوف هاد لا فوتو الاولى شكون هو الملوث. Donc ديال l'air c'est les cheminées d'usines de phosphate par exemple. هنا مثال ديال les usines de phosphate كيطلقوا لنا bien sûr هنا دي يعني في l'atmosphère كيطلقوا لنا plusieurs يعني لا بغينا نقولوا plusieurs air اللي هما pollués. يعني l'air ils vont faire quoi? Ils vont polluer le. Donc là كما قلت la basse atmosphère, la couche atmosphérique plus proche du sol et elle est épaisse de 6 à 20 km. Dans cette couche concentre les principaux polluants. Donc أول polluants هما les usines. La deuxième شكون هو l'échappement يعني les moyens de transport. يعني كنعرفوا بان les moyens de transport كيتمشاو باش كيتمشاو بالمازوت او ليسانس. وهادو هاد المازوت او ليسانس bien sûr اللي هما les produits de combustion. Donc شنو كيديروا هاد لي برودوي هادو كيلوثوا لنا الهواء. دونك هنا عاوتاني كاين ان اوتر بار باغ اكزومبل لي زاندستري. هنا عطاونا واحد المثال هنا ديال لي ديفيرون بوليون. كاين عندنا باغ اكزومبل لي زابيتار 24. كيفاش لابيتار غادي يلوث الهواء؟ باغ اكزومبل غنحرقوا كنشعلوا العوافي. دونك باغ اكزومبل كنحرقوا لي ديشي لي مويان دو ترونسبور يعني ملي كيزيدوا كما قلنا كيعطيونا لي بوليون. les industries, l'agriculture, l'agriculture كيفاش l'agriculture donc ça y est كتقدر تلوث les insecticides اللي كنستعملوا etc. La production d'énergie يعني اللي كنستعملوا ديال كيفاش la production des énergies par exemple اللي كاين بعض يعني المصانع اللي كتنتج لنا الطاقه يعني كتستعمل par exemple الفحم الحجري. الاستعمال ديال الفحم الحجري فهو حتى هو كيعطينا تلوث ديال الهواء. Donc parmi les aspects de la pollution de l'air les plus fréquents en relation avec les activités humaines les échappements chimiques, les échappements des gaz par les moyens de transport, les cheminées des usines, ou bien sûr d'autres activités comme l'agriculture, l'habitat, la production d'énergie. Donc les principaux gaz qui sont émis sont le CO2, le gaz liquide la CO2, NO2, CH4 le méthane, le CFC, donc etc. Donc كما طلبوا منا نجبدوا لهم راه هضرنا عليهم. دونك لي برينسيبو شكون هما دابا لحد الان من هاد ثلاثه ديال الصور. دونك كما قلنا لي زوزين لي مويان دو ترونسبور لي زابيتا لاغريكولتور. دونك هادو هما لي برينسيبو اوريجين ديال يعني هادو لي اوريجين ديال لا بوليسيون de l'air. Donc parmi les aspects de la pollution de l'air les plus importants on trouve l'échappement des gaz par les cheminées des usines en industrie, les moyens de transport et la combustion des déchets. كاين عاوتاني كما قلنا l'agriculture, la production d'énergie. Les principaux gaz كما قلت لكم هنايا شكون هما CO2, CH4, NO2 donc le CFC. هادو كيتسموا لي غاز ا افيت سير. يعني غنشوفوا من بعد شنو هما لي غاز ا افيت سير. يعني هاد لي غاز هادو هما لي principaux polluants qu'on trouve sur la planète Terre. دونك دابا هاد الملوثات هادو كيعطيونا مجموعه ديال النتائج مجموعه ديال لي كونسيكونس. دونك انا غنشوفوا شكون هما هاد لي كونسيكونس هادو دونك اللي كيعطيونا هاد الغازات هادو. دونك لي برينسيبو لي كونسيكونس دو لا بوليسيون دو l'air. دونك اول كونسيكونس ديال لا بوليسيون دو l'air سي كون ابل ليفي دو سير. سي سكون ابل ليفي دو سير. دونك هذا هو ليفي دو سير. دونك حنا غنعرفوا شنو هو ليفي دو سير. دونك اش كيقولنا هذا بالنسبه لليفي دو سير او ما يسمى كتسمعوها بزاف في وسائل الاعلام في السنين الاخيره يعني ما يسمى بالاحتباس الحراري. الاحتباس او الانحباس الحراري. دونك كما كتشوفوا هنا في هذه الوثيقه اللي عطيتكم ديجا راه عندكم. دونك عندنا هنا هذه سي لو بلانيت. هذا سي لو بلانيت تير ياك. دونك هذه الكره الارضيه. الا زدتي واحد شي شويه الفوق كتلقى سكون نابيل لاتموسفير الغلاف الجوي. دونك هذا الغلاف الجوي مناش كيتكون من مجموعه الغازات. هذا اللي كتشوفوا هنا باللون الاصفر هذا كله كنسميوه يعني لاتموسفير. شنو هو الدور ديال هذا الاتموسفير هذا؟ هو انه تيشكل واحد الطبقه كتدور على الكره الارضيه. الا خديتي الكره الارضيه كامله غتلقى بانها محاطه بهذا يعني لاتموسفير. هاد لي غاز هادو اللي كيتسموا ان الكره الارضيه كامله محاطه بهذا الشكل هذا يعني كيتسموا لي غاز ا افي سي. دونك هاد لي غاز هادو اش كيدير؟ ها هي السوليل يعني كتعطينا لي سوليل. شنو كتعطينا لي غيون.
لي غيون سولير يعني الاشعاعات. هاد الاشعاعات ملي كيجيو هاد لي غازاج كيديروا هاد جزء كيعكسوا واحد الجزء من هاد سميتو، كيعكسوا واحد، ما كيخليوش داك الغازات اللي او داك الاشعاعات اللي جايين كاملين يدخلوا للكره الارضيه يوصلوا لها. دونك اش كيديروا كيعكسوا واحد الجزء منها. دونك داك الجزء اللي كيتعكس هو 30% كتوصل لها باغ اكزومبل واحد 70%. ديك 70% اللي كتوصل للكره الارضيه باغ اكزومبل اولا نقولوا حنا 50%، واحد الجزء كتمسو الكره الارضيه الى ابسوربي بار لو سول على لا بلانيت، واحد الجزء اخر كيعاود يتعكس يعني سو فورم دي غيون انفرا روج، يعني كيعاود يتعكس يعني كيتمص ويعاود يتحرك من طرف يعني من طرف الكره الارضيه. دونك هادو كيتسموا لي غيون انفرا روج. هاد لي انفرا روج ملي كيرجعوا ماشي كلهم كيمشيو للاسباس، ماشي كلهم كيرجعوا للسماء، واحد الجزء منهم كيبقى محصور هنا ما بين الكره الارضيه وما بين هاد لي غاز افي تسام. دونك ملي كيتحصروا هنايا كيعطيونا ان الكره الارضيه كيولي عندها واحد الحراره معينه. هاد الحراره تقريبا كتوصل 14 درجه، يعني بحال كنقولوا يعني ان كل ما كانش عندنا هاد سكون مابيل يعني الاتموسفير، الكره الارضيه غتكون كلاسيه، تكون كلها يعني الحراره ديالها اللي غتكون تقريبا ناقص 14 او 15 درجه دوغري، يعني الكره الارضيه غتكون كلها جامده. ولكن هاد ليفيت سيغ اللي كيوقع هو اللي كيخلي ان الكره الارضيه او موين لا طومبيراتور ديالها تكون تقريبا واحد 15 درجه دوغري او موين، يعني 15 درجه او موين يعني كمعدل. ماشي كنقولوا 15 درجه الكره الارضيه كامله، ولكن ملي كتجمع الحراره اللي كاينه في الكره الارضيه كامله كتعطيك واحد المعدل ديال 15 درجه. شنو بدا كيوقع في هاد السنين الاخيره؟ يعني شنو بدا كيوقع؟ يعني انه منين ولينا يعني في الكره الارضيه ولينا كنحرروا غازات اللي هي كثيره، يعني الغازات ديال لي موين دو ترونسبور ديال لي زوزين اللي كيجيو كيتجمعوا هنا، كيتجمعوا ليا في هاد لاتموسفير، يعني في هاد لاتموسفير هذا اللي هما كيزادوا هنا لي غاز افي دو سير. شنو كيوقع؟ يعني الا كانت غتعكس هنا الكره الارضيه باغ اكزومبل واحد كمثال، واحد الا كانت عكست هنا واحد 100%، يعني واحد 5% كتمشي كتبقى واحد 95% باغ اكزومبل. ديك 95% كتعطينا باغ اكزومبل واحد الحراره ديال 14. شوف بدا كيوقع منين تزادوا هنا باغ اكزومبل الا كانت غادي تعكس ليا غير 95 كتولي تعكس ليا 97 درجه 97%. دوك اللي غادي يمشي هنا شحال تبقى 3. دوك الحراره المعدل ديال الحراره في الكره الارضيه اش كيدير؟ كيتزاد. يعني الا كانت كتوصل الحراره باغ اكزومبل بعض المناطق 30 على درجه او 40، غادي يولي الحراره تزاد يعني توصل حتى باغ اكزومبل حتى 60 50 درجه في بعض المناطق في الكره الارضيه. وبيان سور ملي كتقول لي الارتفاع ديال الحراره فهمتي دابا شنو بغينا نقولوا؟ يعني ان الا كانت هنا غتعكس ليا غيبقى ليا هنايا 95%، كيولي ما كيبقاش 95 كتولي باغ اكزومبل 98%، غير 2% اللي كتمشي. علاش؟ لان لي غاز هنا كثروا، يعني كيولي هاد لاتموسفير كتقدر انها تعكس اكثر ديال لي غيون ديال لي زانفراغوج، وبالتالي المعدل الحراري اللي كيكون في الارض الا كان 14 غيتزاد باغ اكزومبل يولي 14.5. يعني ملي كنقول 14.5 او موين يعني كاين بلايص اللي تزادوا فيهم حتى 10 درجه. باغ اكزومبل لو بول نور الا كانت كتوصل فيه موان 15 غتولي فيه باغ اكزومبل تزاد الحراره ديالو غتولي توصل باغ اكزومبل كمثال او موين باغ اكزومبل الموان 2، يعني موان 2 في لو بول نور. اش غيبدا يوقع؟ يذوب لنا الثلج في لي دو بول نور سود، الحراره غتزاد، يعني بعد غادي يوقع لنا شونجمون كليماتيك، يعني هذا غيأثر. هذا شكون مابيل لي فيت سي. هادشي علاش دابا الدول العالم كيحاولوا انهم يلقاو اتفاقيات باش ينقصوا من هاد لي زيميسيون ديال هاد لي غاز افيت سي، وبالتالي من بين هاد يعني الاستعمالات اللي ممكن باغ اكزومبل مابقاوش نستعملوا يعني لي برودوي بتروليير، ما نستعملوش البترول كوم سورس دينيرجي، نستعملوا باغ اكزومبل لي زينيرجي رونوبلابل بحال دابا باغ اكزومبل لينيرجي ليمينوز، لينيرجي باغ اكزومبل ديال لو فون اكسيتيرا. يعني انه بهذه الطريقه هذه يمكننا اننا نقصوا هاد لي غاز وبالتالي نحافظوا على الكره الارضيه. يعني الا بقينا هكا واحد الوقيته الحراره غتوصل يعني حراره عاليه بزاف، غيوقع دي شونجمون يعني كليماتيك، غادي باغ اكزومبل لي دو بول يبدا يذوب الثلج اللي عندي في لي دو بول بيان سور، وهذا غيؤدي الى بزاف ديال يعني المناطق اللي هي منخفضه باغ اكزومبل هولندا اللي هما حاضرين بزاف غيولي الماء ديال البحر يطلع فوق، يعني فوق لي بدا يطلع فوق لي كونتينون. دونك هذا غادي يعطينا ان بروبليم.
يعني عاوزين كما كتشوفوا دابا في هاد السنين الاخيره لي شونجمون كليماتيك لي اعاصير اكسيتيرا دونك هادشي كامل كيأثر. هذا هو سكون ابل يعني ليفي سير سي كوا سي ان فينومين ناتوريل كاين، ولكن حنا ملي بدينا كنزيدو في لي غاز بزاف بدا كيتفاقم هاد ليفي سير وبدا كيعطينا بليزيور افي négatif. Donc, le phénomène, on l'appelle le phénomène, c'est l'effet de serre. Donc, l'effet de serre est un phénomène thermique bien connu sur la planète, comme la Terre et Vénus, où l'atmosphère laisse passer une partie de rayonnement solaire qui vient frapper le sol réchauffé. Celui-ci émet un rayonnement infrarouge en partie ou totalement piégé par l'atmosphère rendue imperméable par la présence de gaz totalement piégés, de gaz dont principalement la vapeur d'eau sur Terre. La vapeur d'eau sur Terre. On estime actuellement l'élévation de la température à l'effet de serre d'origine humaine est de l'ordre de demi-degré Celsius. De demi-degré au moyen. يعني في المعدل. يعني راه كاين بلايص اللي غيتزادوا فيهم حتى 11 درجة 20 درجة. On s'attend à 1 degré voire 2 ici à la fin du siècle. Même si cela paraît peu, 2 degrés suffisent pour créer une modification majeure du climat au niveau des conséquences de ce type de changement sur le court terme pourrait induire une disparition des espèces de la faune et de la flore incapables de s'adapter rapidement. هذا يعطينا un déséquilibre naturel. ماشي غير la disparition نقدروا نزيدوا هنايا يعني les changements climatiques نقدروا نزيدوا ايضا يعني يعني لا glace غادي يذوب يعني la combustion la fusion de يعني des glaces dans les deux pôles, pôle nord et pôle sud. Donc هذا غيأثر bien sûr على الكرة الأرضية كاملة. Donc هنا كنهضروا على l'effet de serre. Donc هذا le premier الآخر. La deuxième conséquence c'est ce qu'on appelle le trou d'ozone. Donc le trou d'ozone غادي نشرحوه حتى هو يعني le trou d'ozone ها هو عندكم هنايا. Donc d'autres conséquences de la pollution de l'air يعني قلنا هنا le trou d'ozone. Donc إلا بغينا نشرحوا هذا le trou d'ozone donc غادي نشرحوها بنفس الطريقة. دونك ناخذوا par exemple غادي نشوفوا un nouveau ناخذوا واحد آخر اللي جديد. دونك ندير واحد الديابوزيتيف جديد هنا. دونك الا خدينا باغ اكزومبل ديال الكره الارضيه ها هي نديرها هنا. دونك هذه الكره الارضيه باغ اكزومبل. دونك هذا سي لو بلانيت لا بلانيت تير. دونك هاد لا بلانيت تير كما كتشوفوا هنايا دونك كيحيط بها واحد يعني شنو قلنا كاين فوق لا بلانيت تير. دونك كاين هنا في الاول دونك كاين واحد 20 كيلومتر في السماء كاين سكون نابيل لاتموسفير ياك هو اللي هضرنا عليه. لاتموسفير قلنا كيتكون من اش كيتكون من دي غاز à effet de serre. Donc هذا هو l'atmosphère. دونك هنا باغ اكزومبل نشوفوا لا كولور فوق. دونك هذا هو البلانيت هذا هو الكرة الأرضية لا تير. دونك هنا عندكم لا تير. داكوغ. دونك هذه لا تير. فوق لا تير هنا شنو عندي هنا واحد لا كوش كون لابيل لاتموسفير. هاد لاتموسفير قلنا شنو هو الدور ديالها انها كتعكس ليا واحد شويه د الحراره اللي جايه من الشمس. نفترضوا ان عندي باغ اكزومبل عندي هنايا دونك هذه هي الطابة ديال الشمس هنايا. دونك نمشيو للفوق هنا باغ اكزومبل هذه هي لو سوليل. دونك إيمي بيان سور دي يعني كتصيفط لنا شنو كتصيفط لنا يعني لي غيون سولير يعني الإشعاعات الشمسية. دونك هاد الإشعاعات الشمسية كما قلنا واحد الجزء يعني هاد لاتموسفير كيعكسوا. هنا هضرنا على ليفي دو سير. دابا فوق كنزيدوا واحد 60 كيلومتر في السماء يعني كنلقاو واحد لاكوش اخرى. واحد لاكوش اخرى اللي هي يعني جايه فوق لاتموسفير. دونك هي اللي غنسميوها دونك سكون نابيل لوزون طبقات الاوزون. دونك ها هي طبقات الاوزون. دونك هي كتجي فوق الكره الارضيه لان كنا فوق الكره الارضيه دونك كتسمى طبقات الاوزون. هاد طبقات الاوزون شنو هو الدور ديالها؟ دونك عندها واحد الدور يعني ملي كنقولوا حنا الكره الارضيه ملي كنهضروا على لا بلانيت تير. دونك لا بلانيت تير عندنا هاد لو ترو دوزون اولا هاد لوزون. هذا الدور ديالو شنو هو انه ملي كتوصل الاشعاعات الشمسيه الاشعاعات الشمس فيها بزاف ديال كاين لي زوفي كاين لي انفراروج
كتعكس ليا ما يسمى بالاشعاعات الفوق بنفسجيه لي زي في. يعني واحد الجزء كبير من دوك لي زي في ما كتخليهمش يوصلوا هاد الاوزون هاد الطبقات الاوزون. ملي كنقولوا طبقات الاوزون راه بصح راها طبقه، يعني طبقه اللي كتحيط يعني بالكره الارضيه اللي كنسميوها يعني لا كوش دوزون. هاد الكوش يعني عندنا بحال هكا فيها جوج ديال كمثال فيها جوج، يعني سيت اون كوش دوزون. نحاول نديرو دونك هادي سيت اون كوش كون لابيل لا كوش دوزون. علاش كتكون هاد لا كوش دوزون؟ واحد الغاز اللي هو سميتو اوترو. داكوغ دونك هما كيجيو لي زي في كتعكس هاد لي زي في، كتخلي واحد الجزء ضعيف ديال لي زي في هو اللي كيوصل، يعني واحد الجزء صغير ديال دوك لي زي في هو اللي كيستطيع انه يوصل ليا لهنايا للكره الارضيه. يعني ها هو غادي يوصل وما غيكونش عنده واحد التاثير سلبي اللي هو كبير. باغ اكزومبل افترضوا ان 90% كمثال، يعني هنا افترضوا ان 90% اللي كتعكس كتبقى ليا غير واحد 10%، يعني 10% هي اللي كتوصل ليا الكره الارضيه وما كتاثرش سلبيا. غير كمثال نعطينا هاد الارقام غير كمثال. دابا شنو بدا كيوقع في هاد السنين الاخيره؟ يعني الانسان بداو كيبانوا في الكره الارضيه مجموعه ديال لي زوزين وزينات بداو كيبانوا هنا، يعني صناعات اللي هي جديده في هاد السنين الاخيره، يعني صناعات كثيره. دونك هاد الصناعات الكثيره شنو بدات كدير؟ كتحرر ليا مجموعه الغازات. يعني كاين بزاف د الغازات اللي كتحررهم. من بين هاد الغازات كاين واحد الغاز اللي هو مهم جدا واللي هو يعني تم المنع ديالو من بعد، اللي هو سكون نابيل لو سي اف سي، لو كلوروفلورو هو لو سي، الاختصار ديالو هو السي اف سي. دونك هاد لو سي اف سي هذا واللي كيتم التحرير ديالو اش كيدير؟ ملي كيمشي للجو لما كيتحول اون كلور، كيتحول للسي ال 2. والمشكل اللي كيوقع لهاد السي ال 2 هو ان هاد السي ال 2 هذا ملي كيوصل لهنا للوزون، كيوصل للجو كيتفاعل مع هاد اللوزون هذا. يعني بحال دابا عندك يتلاقى او 3 فين كاين في اللوزون. ملي كيتلاقى مع هاد السي ال 2 ملي كيتلاقى معاه هو اش كيعطيه؟ هذاك السي او 2 هذاك او 2 لوزون كيولي كيعطينا او 2 زائد سي ال زائد سي ال. دونك سي ال دونك شنو غادي يبدا يوقع للاوزون هنا؟ غادي يبدا ينقص، يعني السمك ديالو، يعني فهمت الا كان السمك ديالو باغ اكزومبل 1 متر اولا 2 متر اولا 20 متر غيبدا السمك ديالو ينقص. دونك الا بدا السمك ديالو ينقص، الا كان كيخلي كيعكس ليا 90% باغ اكزومبل غادي يعكس ليا غير 70%. كمثال 70% ديال لي يعني ديال لي زو في ديال لي زولترافيول الاشعاعات الفوق بنفسجيه. يعني شحال تولي توصل ليا الكره الارضيه؟ توصل لي باغ اكزومبل 30 و30 راه صعيبه بزاف، لان كنعرفوا بان الاشعاعات ديال لي زو في هما اشعاعات اللي كيأثروا سلبا، كيأثروا على الصحه ديال الانسان، كيتأثروا على الكائنات، كيقدروا حتى هما يساهموا في لي زيفي دو سير، يعني كيأثروا على الكائنات اللي كاينه هنا. وبالتالي كيعطينا ضغور، لان لي زو في هما مسرطنه، اشعاعات مسرطنه، يعني كيعطيونا دي كونسير عند الناس، كيعطيونا دي زيتر فيفون كيقدروا يموتوا، يعني لي بلانت اكسيتيرا. دونك هذا كيأثر ملي كيكون بيان سور. هادشي علاش حنا كنقولوا لو ترو دوزون. لو ترو دوزون يعني السمك ديال هاد الطبقه اللي كاينه هنا كتحيط بالكره الارضيه كينقص، وبالتالي الا ما حبسناش حنا هاد الصناعات اللي اباز دو سي اف سي شنو يبقى هاد الاوترو يتحول لاو 2. واحد الوقيته ما غيبقاش عندي كاع اوتر، الا ما بقاش هذا غيولي يوصل لك كاع لي هاد لي زيف بيان سور ما غتبقاش الحياه على الكره الارضيه، يعني يموت كلشي. غير هو اوغوزمون بدا هاد لو فينومين الي ريفيرسيبل، يعني نقدروا الا حبسنا هاد السي اف سي يبقى عاوتاني هاد او 2 اللي كان تحول او 2 يولي يتحول الاوتر، يعني ممكن نرجعوا لجهه اخرى. يعني الا حبسنا هاد لو سي اف سي عاود هاد السوم كيرجع للقيمه ديالو العاديه. الا حبسنا هاد الصناعات، والصناعات اللي كتستعمل السي اف سي صناعه المكيفات، صناعه ديال الثلاجات اكسيتيرا، ديال لي ريفريجيراتور كاع هما اللي فيهم التبريد. يعني وبالتالي هاد لو فينومين هذا سكون نابيل، يعني هاد الفينومين اللي قلنا دابا هو اللي كيعطيني سكون نابيل ليبيسور ديال لوزون كينقص، وبالتالي كيعطينا سكون نابيل لو ترو دوزون، ثقب الاوزون. يعني ثقب الاوزون شنو هو ثقب؟ لان الاو 3 كيتفاعل مع هاد لي غاز اللي كنطلقوا، بالتالي كيتحول او 2، بالتالي الا بقى او 3 كيتحول او 2 السمك ديال هاد الطبقه غينقص، وإلا نقصت السمك ديال هاد الطبقه لي زو في غادي يبداو يوصلوا بزاف، وإلا وصلوا ليا لي زولترافيول الكره الارضيه غيأثروا على مجموعه ديال الكائنات، ويقدروا يأثروا حتى على الانسان ويعطيو مجموعه ديال يعني دي ديزيكيليبر
ناتيورال. دونك هنا كنهضروا على لو ترو دوزون. دونك لو هادشي اللي كاين هنايا. دونك حنا شفنا هنا في نفس الشيء، هنا عطاونا غير بحال دابا كما كتشوفوا هادو هما البلايص، يعني هاد الالوان هادو كيعطيوكم السمك. باغ اكزومبل هاد البلايص هادو اللي هنا بالاخر ما واصلينش 0.6 بي بي ام، اللي فيهم الاوزون ناقص بزاف. هنا البلايص اللي هنا مزيانين، يعني كما كتشوفوا هنا البلايص مزيانين، لان هاد لو تخو هذا كيتسمى لو تخو، ماشي ان لو تخو راه تقضى، يعني سي ان تخو، ولكن السمك ديال الاوزون تينقص، وبالتالي لي زيو في كيوليو يوصلوا بزاف للكره الارضيه، وكيعطيو مجموعه ديال الامور، كيعطيو مجموعه ديال المشاكل. دونك هادشي اللي قلنا هنايا، داك ليبر l'atmosphère des gaz SO2, SO4, SO et d'autres particules volatiles. Ces gaz forment une couche, couvrent une grande ville. Donc par exemple عرفتي البلايص اللي بحال دابا المدن الكبار بحال بيكان، بحال المدن بحال دابا غير في كازا، كنلقاو بعض المرات دي بوسيير، يعني كيكون فيهم لوزينات بزاف. يعني هاد لي بوسيير هادو حتى هما من بين يعني الامور اللي كتقدر تاثر على الانسان. سي غاز فورم، يعني ملي كتاك التحرير ديال دوك لي غاز، سي غاز فورم اون كوش كي كوفر لي غروند فيل. على ملي كتنوض الصباح في المدن الكبارين في العالم كتلقاو بحال الضبابه، وهي ماشي ضبابه، هذاك سي لا بوليسيون. كيعطينا اون اسفيكسيون لو ميليو. سيت كوش بوليون برون لو نون دو سموك، كتسمى لو سموك. سموك سينيفي فومي اي فوك سينيفي بويا، يعني بويار ديال لو فومي، يعني بحال كيبان لك انت راه ضبابه، ولكن راه ماشي ضبابه. هذاك سي دي بيان سور، هذوك سو سون دي، يعني ماشي دي، الا بغينا نقولوا ماشي دي ضبابه، ولكن سو سون دي بوليون، غازات سامه. غنشوفوا دابا بالنسبه للكونسيكونس ديالها. دونك سكون اوتر كونسيكونس سكون ابل، يعني هنايا افي اوتر كونسيكونس دو لا بوليسيون. دونك قبل ما نهضروا على لا بوليسيون ما ذكرناهاش هنا، هي سكون ابل لا بلوي اسيد. هاهي عندكم هنا بلوي اسيد. لي بلوي اسيد هو ان بعض المرات بعض الغازات بحال دابا يعني واحد الغازات اللي هما لاسيد نيتريك او اللي فيهم لازوت وفيهم لو سوفر، ملي كيمشيو كيصعدوا يعني كيتخلطوا مع سميتو لونياج، كيتحولوا لديزاسيد، ديزاسيد سولفيريك والاسيد نيتريك. ملي كيتحولوا لدوك لي دوزاسيد، ملي كطيح ديك الامطار كتكون الحمضيه ديالها، يعني البي اش ديالها منخفض، وبالتالي هذا كيأثر، يقدر يأثر على الغابات، يقدر يأثر على المياه. وكنا كنتحدثوا على سكون نابيل لي بلوي اسيد. دونك سنبعدو نعاودو نرجعو لهاد الاخر. دونك هادي اوتر كونسيكونس، لي زيفي طومب دون لا فونير، لي زيفي سور لا سونتي. يعني هاد لي كونسيكونس، هاد لا بوليسيون كيأثروا على صحة الانسان، sur la faune, sur le kainat, sur l'équilibre de certains écosystèmes, les effets sur la santé et l'activité de la flore et sur l'équilibre des écosystèmes auxquels il appartient.